يوم جديد و vlog جديد. بسم الله على بركة الله. نبدا نهاري ونبدا لكم الفيديو تاع اليوم. بما انه الجمعة ضربتها بركضه نص نهار، الحق الواحد ما يخرط ما والو. نوض في نص نهار اليوم، لميت chambre تي، فرستها، ومن بعد درت للخزانه، مسحتها شوية، طراسات من يديا وكامل parce que فرست البارح القش وكل شيء. ولهنا درت هاد معطر الافرشه، درت في les couvre-bancs وال rideau. المهم كملت من ثم طول للكوزينه، قلت ندير حاجة ناكلها، راح نقلي بطاطا. هذا مكان هما déjà راهم تغداو وكملوا، حتى قريب ساعتين باش تغديت. درت لها شوية فرماج، معدنوس، بيض، وخلطت وجلطت وكليتها. هنايا وجدت سينيتي، درت حطيت معها شوية مايونيز، هذا فلفل مشوي حطيناه يعني في البلاره مع زيت زيتون شغل مرقد، ولاتاي. هذه الايام تحكم عليا لاتاي مع الماكلة. المهم وجدت سينيتي ورحت ربعت في الارض. وهنايا جبت les produits تاعي اللي راني نستعملهم باش نوريهم لكم. عندي مده واحد قريب شهر دوكا من اللي جبتهم في رمضان. Donc حبيت نحكي لكم عليهم. عندي لهنا هذا الشامبوان بال aloe vera مع les capsules kératine، هذو للشعر يرطبوا ويطولوا وينحيوا هذاك التقصف وكامل، يعالجوا يعني قداه من حاجة. بالنسبة للرطوبه والتقصف هذاك لاحظتوا بلي ملي بديت نستعمل يعني اعطاني نتيجة الحمد لله. بالنسبة للطول مازال ما زادش طوال شعري، يعني نقول لكم انا منتج يعجبني نقول، ما يعجبنيش ما نقولش. وهذو راهم منتجات تركيه l'original، دوك خليلكم la page تاعهم لهنا. وهذا راهو gel douche و même temps مرطب للجسم، يعني يخدم هذا يديروه الاستعمالين، غير ندوش به يعني ونكمل. شوفوا واحد الرطوبة ما شاء الله، يهبل يهبل، عجبني. هذا نستعملو للخطوط البيضاء، شغل واحد هكذا كي تسمانو من بعد تعاود تشيان يخرجوا هذوك الخطوط البيضاء. هاي لك قرعه قدامكم راكم تشوفوا، déjà استعملتها، راهيني نقصت منها، مازال ما بانت نتيجته. وعندي لهنا dentifrice هذا Golden White، روعه روعه ما شاء الله كما راكم تشوفوا. هاي لك شحال استعملته، عندي دوك قريب شهر وانا ندير به، vraiment ما شاء الله ينقي الفم على الكيف ويعطيه واحد الريحة تهبل تهبل. هذا انا ننصحكم بها، يعني راني ملي جبته وانا نستعمل فيه، واني مولفه نشارك في les stories في الانستغرام. هذا للتبييض وهذا شغل gommage للجسم وللوجه، انا نستعمله لوجهي. هنا رحت غسلت سنية بروسيتهم، هاي اللي قدامكم، وزدت درت هذا ال gommage، هو يستعمل للوجه والجسم، انا راني ندير فيه لوجهي. المهم وعندي هذه تنحي، هذه نوفلاك تنحي les cicatrices تاع الحب، وتنحي ثاني الدسه هذه كي يديرها الشمس للخمار. شوفوا للامانة راني مازلت ما لقيتش يعني نتيجة عليها، يعني بديت فيها. بالنسبة للترطيب هكذا لقيتها شغل بدات ترطب لي وجهي وكلش، mais الدسه وتنحي les cicatrices تاع الحب مازال ما بانتش. باذن الله كي تبان اكثر راني نزيد نشاركها معكم. راني دوك عندي قريب شهر وانا نستعمل فيهم، ماشي شهر واحد، من 20 يوم الحق. المهم اللي هنا درتها في وجهي وزيد درت مرطب شفاه. يا اختي اليوم ما تهليت في وجهي شوية parce que رمضان كنت ما نتلهاش بزاف، ما نديرش بزاف. المهم كملت الروتين تاعي ورحت نطيب العشاء. اليوم جايين ضياف، كملوا الاخر تعرفوا شكون جايين. هنايا وجدت باش نطيب، حبيت نبدا على حال بكري 3، قلت نوجد باش كي يجيو نقعد قاعدة معاهم. حطيت اللحم من ثم، وجدت البصله، هنايا توابل، طماطم، الملح، حمص، كل شيء، وبديت نطيب. هنايا حطيت اللحم تاعي تتقلى، درت لها شوية زيت، بعد ما تقلات لي شوي جبت البصله تاعي والطماطم وثوم، بعد ما رحيتهم درت توابل، طماطم تاع الباط، الملح، المهم وخلطت كلش وخليتها تتقلى على نار هادية بعقلها وعقل عقلها باش تجي مليحة. ورحت للماعن هذو باش كنت خدمت، غسلتهم نحيتهم عليا. يا اختي الماعن تقول عاقدين علينا، مزوجين بينا، لما ندور من نرجع من نلقاهم déjà ستارو. المهم غسلتهم وجبت البربوشه تاعي غسلتها، سيحت، زدت غسلت الغسله ال deuxième، ومن بعد نعصرها ونحطها في القصعه تنشف لي. درت لها شوية ملح، حنا درت تاع الشريه كما على بالكم تجي مسوسه. المهم بعد ما شيحت لهنا دهنتها شوي شوي بالزيت وحطيتها في الكسكاس وخليتها تفور، كان déjà الماء تاعي سخن. وفي جهة اخرى جيت ندير الشخشوخه، راح ندير معها شخشوخه، الله غالب هذا واش كاين، سما باش ندير فرد بورموصاي، هذا اللي متوفر ضياف الغفلة. المهم لهنايا دهنتها وحطيتها في الكسكاس ولحتها تفور. المهم كنت معوله ندير شربه يعني، بصح لازمني نزيد نولي نخبز وما عنديش باش نديرها. المهم سلكت راسي بربوشه وشخشوخه والبركة مع سلاطه والكزوز، وهذا ما كان. هنايا بعد ما فرت لي البربوشه نحيتها، شربتها بالماء، زدت درت لها الفوره ال deuxième، زدت نحيتها ادهنتها. انا نستعمل هنا هذا السمن تاع البوقاله، vraiment يهبل ما شاء الله. شخشوخه راني كملتها وحطيتها déjà، وهاي لي كملت طيابي 5:30 هكذا كنت كملت كل شيء. هاي ليك la sauce قاعدة طيب، وجدت كلش، نحيت اللحم، الخضرة، شخشوخه فايره ومكمله، من بعد نجمرها برك. وجبت لهنايا الطرف هذا تاع ال pâtisserie، جبتها البارح يعني خدمتها لي وحداني، حطيتها في الانستغرام. كليت وجيت خارجه لبرا، قلت نروح نحي شوية نعناع. شوفوا وش لقيت، هذا البشبوش هذا قلت لكم واش انا يعني jamais ولا فرد من العائلة، يخاف مسكين. المهم. طلعت منا فوق الدار، راح نحي شوية نعناع كيما ال bassin تاعنا ثم حنايا غارسينو فما يتسكى من ال bassin. بعد رحت نحي شوية وهاي ليك صورت لكم الحالة كيفاه. المهم لهنا قعدت نحي في النعناع. هذه هي الحاجة اللي نشتيها انايا في دوارنا، نطلع نحي النعناع، نجيب حوايج طبيعيين من برا، vraiment ما شاء الله تهبل تهبل. شوفوا غير نشوف هكذا الخضوره نستراحه. المهم هاي اللي قدرنا هنا لتحت برك، دخلت لهنا رحت جبت لاتاي راح نطيب لهم لاتاي، وجدت الصينية تاعي هاي ليك، لاتاي راهو قاعد يطيب، العشاء طايب ça y est، كملت كل شيء على حال بكري. ورحت من بعد لهنا راح ندير شوية بخور، شعلت البخاره تاعي هذه وقعدت ندور بها على ال chambre بخرتها، وهذا ما كان. كملت كل شيء على حال بكري. وهنايا بعد ما بخرت شوية هكذا بجاو قبل المغرب، voilà هامليك وصلوا، جات عندنا اختي تاع قلمه، هامليك وليداتها صورتهم لكم تشوفوهم، صورتهم غير هما ما عنديش كيفاش نصورهم، هما مبين غير الولاد. ورحت نكمل نوجد العشاء. هنايا حبس ال vlog، voilà هاوليك انستغرامي، روحوا ابونيوني تلقاو كلش.